بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم منى ابو المجد في اكله جديده هنعمل النهارده. هي جديده عندي في القناه لكن هي الباميه قديمه جدا يعني. طاجن الباميه. احنا معانا مكونات طاجن الباميه وما شاء الله زي ما شفنا الباميه انا جايباها سايز زيرو. طبعا كلنا بنحب السايز ده مع انه يبقى صعب في تنظيفه وتقميعه يعني، بس جميل. هنا وانا بسلق اللحمه طلعت الحقيقه دهن حيواني. انا الدهن الحيواني بالنسبه لي مفيد جدا عن اي دهون تانية، فحطيتهم عليهم معلقتين سمنه ومعلقتين زيت عشان ابتدي اسبك او انزل بالبصله. اول خطواتي احضر الطاجن الباميه. هنا انا مقطعه البصل زي الشيبسي كده، مش وينجز ومش مبشوره ومش تقطيع رفيع. بحب اقطعها الحجم ده حتى لو نزلت بصلايه صغيره مبشوره. هنا نزلت طبعا بمعلقه الكزبره. طبعا الباميه يعني كلنا عارفين ان حبيبتها الكزبره. كزبره الملح مش دلوقتي خالص، كزبره وفلفل اسود. وببتدي بنزل باللحمه اللي انا سلقاها، ومش وقت الليمون برضو بنزل عليهم بالباميه. كل ده همكسه في قلب بعضه علشان يشربوا من الفليفر مع بعض. نقطه البهارات بتاعت منمن اللي عاملاها في البيت، ومعلقه مرقه الدجاج الحقيقه بتدي تيست عالي برضو في الوصفه دي. بفضل ادمج بقى واقلب اقلب اقلب المكونات دي مع بعض، وبنزل طبعا براس الثوم وعليها قرن فلفل احمر، قرن فلفل اخضر اللي انت بتحبيه. وبمكس بقى كل الحاجات دي مع بعض ما شاء الله عشان تتشرب من بعضها. لو حبيتي تحطي معلقه صلصه جاهزه اللي هي طبعا عارفين بيبقى فيها مواد حافظه، بحب احطها مباشره على النار واقلبها تقلبتين الاول قبل ما اقلبها على المزيج بتاع الطبخه. بديها طبعا، اصل الباميه كل ما تتعمل بالطريقه دي كل ما تشرب من الجوس اكتر من ان انت تنزلي الطماطم الاول. هنا بنزل بالطماطم اللي انا مورياكم تسبيكها ومحضرها عندي في التلاجة، الحقيقه بتريحني قوي ما شاء الله. نزلت وديت الشوربه اللي طلعت مني من سلق اللحمه. واللي عايزه تعرف طريقه سلق اللحمه بتاعتي عشان ما يبقاش فيه اي زفره ولا فيه اي حاجه، عادي تدخل تقولي وهنزلها لها. هنا ما شاء الله لما نزلت بالشوربه سبتها شويه تتسبك في قلب بعضها زي 10 دقايق وربع ساعه كده. كانت مرحله الملح هنا بقى دقتها ما شاء الله اللهم صل على النبي، خدت فليفر بقى من الثوم ومن البصل ومن اللحمه ومن مرقه الدجاج. ما شاء الله لا قوه الا بالله، كانت حقيقي يعني. والريحه ما اقولكوش يا رب. ايه حبيبتي، لايك وشير كتير بقى يعني. اللي طلبوا مني طاجن الباميه بقى لايك وشير يعني على قد ما تقدروا، ويا رب تعجبكم. هنا طبعا بقى معلش هي حبيبتها التوم بالكزبره كتير من عوامل نجاحها. فهنا حطيت معلقه زبده عليها راس توم بنقطه ملح صغننه لان الشوربه فيها ملح وحطيت انا ملح فلازم ابقى واخده بالي. هنا ما شاء الله ما شاء الله على الريحه بقى ما اقولكوش. الجيران قالوا يا منى ارحمينا من الروايح بتاعتك. هنا ما شاء الله طبعا يعني اعتقد كانت مرحلة الليمون دي، مش عارفة نزلت بقى بالليمونتين المعصورين يعني اهو كده. ايوه ما شاء الله جدعة يا منمن ما شاء الله. لايك بقى عشان الحتة دي وريت لكم الليمونة وقلت لكم ديت مرحلة الليمون. نزلت بالليمونة وخدت غلوة واحدة وما شاء الله لا قوة الا بالله. ابتديت انزل بقى عشان الحبايب يدوقوا بقى. طلعت ما شاء الله يعني 3 طواجن. ما شاء الله لا قوة الا بالله. ربنا يزود الخير في بيتي وفي بيتكم يا رب اللهم امين، ويوسع رزقنا ويفكها علينا وعليكم وعلى امة محمد. ما شاء الله لا قوة الا بالله. معكم منى ابو المجد. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير، فولو كتير. واللي عايز اي حاجة يطلبها مني ومن عيني انفذها له فورا. هنا ما شاء الله زي ما قلت لكم يعني تقريبا كانت كيلو الا ربع على فكره الباميه، لكن بركه ربنا يا رب يجعل بركه ربنا في بيتي وفي بيتكم اللهم امين، ويصلح حالنا وحالكم وحال المسلمين. هنا بقى ما شاء الله بجرنش بقى علشان ايه، العين طبعا بتشتهي وبتاكل قبل الطعم، يحسن ما بين ايدي وايديكم. وميرسي على كومنتاتكم. هنا ما شاء الله التصوير بقى والبكبكة لا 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 لا، سيمفونية سيمفونية تستحق أحلى لايك. ما شاء الله
ما شاء الله لا قوة الا بالله. هي البامية يعني مش متعبة، بس هي بس الخطوات والديتيلز تعرفوا تنزل ازاي ورا بعض، وكل حاجة طبعا من هنا هتدوق علشان تبقى صريحة معاكم في الطعم يعني. هو بس الموضوع امتى احط ده وامتى احط ده. بصوا ما شاء الله البامية بطرف المعلقة منفوخة وشاربة جوسي، وما شاء الله. عارفين بقى ان البامية اخر النهار بتبقى احلى من الصبح، وتاني يوم بتبقى احلى كل ما تشرب من الجوس ما شاء الله، واللحمة جميلة.